أني وطني عمر محمد عبد الرحمن. أيدرك قومي أن بالأرض مغنما وأن بها كنزا وفي تربها التبر وفي غابها خصب وحسن وبهجة وفي جوفها زيت وفي بحرها الدر تمتع فيها من أضاع حقوقنا ومن جار فينا وهو كالليث يزأر وأيتم أطفالا وأجرى دماءنا ووطد ركن الجهل والجهل أخضر ويخفي كنوز الأرض وهي لوامع ويسرقها سرا وجهرا ويقهر وقد بات أهلها جياعا وكلما غسى الجوع صاحوا يهتفون متى الفجر بني وطني إن البلاد فقيرة بفقد رجال العلم والعلم نير أنادي بإنشاء المدارس ليتني أرى بذرة الآمال تنمو وتثمر أنادي فلا يجدي النداء سوى الحزن ومن منجم الأحزان يستورد الجمر أتسمع آذان بها الصم والوقر وهل توقظ الأشعار من ضمه القبر.